ممكن ايه ده، لو انت محتاج طبعا او انت مهتم بالديتيلز دي قوي ممكن اضيف برضو الحته الصغيره دي كده برضو للجزء ده عشان ابقى انا ايه الدنيا عندي دقيقه قوي يعني. خلاص طيب تعال انا ايه عملت كل جزء ده كده ماشي اهو، عايز ابتدي ماتيريال برضو هم جاي هنا كده على البلان وعمل ماتيريال لاير جديده وهسميها ايه ها بيدروم او بيد عفوا بيد فلور تمام بيد فلور طبعا عشان انا بقعد ادوس هنا كليك وكليك فبيعمل معايا مشكله في سيلكشن هنا وهنا خلاص، فانا هاجي كده ايه تاني اهو تمام بيد فلور اوكي خلاص عملت البيد فلور بتاعي وابتدي ايه احط الايه الماتيريال بتاعتي. هنا بقى مش هقدر اديله كلر يعني هنا كده الكلر مش هينفع عشان اخش في كلر، لا انا بطلع من فوق كده اقول له بعد اذنك انا هديله باترن نقشه خلاص. ليه؟ لان مش هدي هنا لون ساده انا بس هدي باركي خلاص، ففي الحاله دي بقول له بعد اذنك انا عايز اديله ايه باترن اوكي، بديله هنا من فوق باترن خلاص وبفتح من هنا كده اختار مجموعه الباترن اللي انا عايزها. عندك مجموعه باترن جميله جدا اهي فيها باركي وفيها وفيها وفيها، اختار اللي انت عايزه. مثلا لو سي اخد باركي زي كده تمام اهو ماشي، وتبدا تدوس كليك هنا كده هتلاقي الاوضه كلها ها خلت باركي بالشكل اللي سعادتك شايفه ده تمام كده يا باشمهندسين اوكي. يبقى انا كده حددت الاوضه كلها، طبعا انا اخترت فوق السراير و الدولاب والكلام ده كله عشان احط انا عندي ايه بلوكات بعد كده فرش احطها للغرفه دي. يبقى انا كده اخترت الايه البيدروم بتاعتي واديتها نفس الايه اديتها الارضيه بتاعتي الفلور دي تمام. طيب انا محتاج اظبطها يا باشمهندس لان كده الدنيا عندي مش مظبوطه شويه، السكيل طبعا اوفر قوي مش هينفع خالص لان اكيد الاوضه كلها مش هيبقى كل المساحه دي كلها خلاص. او مثلا سي يا باشمهندس انا محتاج اعمل روتيت للباترن دي ابتدي اشتغل عليها خلاص. طب هنعمل ايه؟ يبقى في الحاله دي هنا كده هاجي هنا كده واقول له بعد اذنك عايز اعمل بلندنج اوبشن للجزئيه دي، عايز اعمل بلندنج اوبشن واجي الباترن هنا الجزء بتاع الباترن خلاص واضيف الباترن هنا تنبر. انا ضفت باترن بس اقول له لا بعد اذنك عايز اعمل باترن من هنا، واخد الباترن بتاعتي دي اهي اللي انا حطيتها خلاص دي كده، وفي نفس الوقت ابتدي اظبط السكيل بتاعها بقى. شفت انا بعمل ايه؟ ادي السكيل مثلا ايه؟ مثلا حاجه زي كده مثلا بالسكيل مثلا ده كده مثلا تمام؟ واقول لك هنا سناب تو اوريجن خلاص ظبطت السكيل بتاعي، ممكن اعمل له روتيت زي ما انا عايز. لو انا عايز له روتيت انا ما عنديش مشكله في جزئيه الروتيت، ممكن الفه زي ما انا عايز او ممكن اسيبه مثلا بالشكل ده خلاص ما عنديش مشكله، واقول له هنا ايه بعد اذنك ايه اوكي خلاص. يبقى انا كده ظبطت الايه السكيل بتاعي بتاع ايه الباركي بتاعي تمام كده يا باشمهندسين. حد عنده مشكله في اللي احنا عملناه؟ حد عنده مشكله في اللي احنا عملناه يا باشمهندسين؟ ها طيب تعالى بقى نخش ايه تاني، تعالى نخش بقى في الغرفه الثانيه دي، عايزين نخش في الغرفه الثانيه البيد روم الثانيه دي كده نظبطها خلاص تاني عشان برضو اللي فاتوا حاجه يبتدي ايه يعيدها تاني او يحضرها معانا تاني او يراجعها معانا تاني اوكي. لحظه واحده مش عارف انا عشان نسيت التليفون بتاعي مفتوح عمال بس صامت عشان ما يبقاش فيه ازعاج لينا. طيب اوكي تعال ناخد الغرفه الثانيه دي عشان باشمهندس ابو بكر ما يزعلش مننا يقول لك انتوا ايه طنشتوني تمام. طيب هنعمل برده كده سيلكشن ثاني اهو خلاص، ونختار الاوضه دي كلها من البلان، بنقف على البلان كده ونختار الاوضه دي كلها. فاوريدي هو بيجيب لك الفراغات متجاهلا ايه البلوكات بتاعتنا في الكاد. طب واحد يقول لي طب انا ممكن في الكاد يا باشمهندس اطلع من غير الغرف والكلام ده كله ورايح نفسي، اقول لك بس الغرف هنا بتبقى بالنسبه لنا دليل على فكره الفرش اللي انت حاططها. يعني هنا بالغرفه اللي احنا حطيناها دي ده دليل ان مثلا احط هنا سرير، احط هنا مثلا كومود، احط هنا دولاب، فبيبقى لازمني في الفوتوشوب عشان ابقى عارف فين السرير وفين الدولاب، بدل ما اقعد ابص في الكاد وارجع للفوتوشوب تاني. ابتدي بعد كده زي ما قلنا نوسع بقى ايه دايره الاختيار بتاعتنا. ماشي. على مجال الاوضه كله كده اهو. ناخد كل الاجزاء دي كلها مثلا كده بنوسع الاختيار ماشي، نفس الموضوع هنا كده نوسع اختيارنا برضو كده ماشي اوكي. طب انا حابب نمشي على الحدود بالظبط تقريبا على قد ما نقدر يعني بحيث ان احنا ما نخرجش بره حدود الغرفه تمام. طبعا الخط اللي احنا بالحدود بتاعتنا الخط اللي هو الداش ده شايفينه تمام، فانا بظبط بحاول اظبط عليه على الحدود اللي من هنا من فوق كده على الحدود دي كده وعلى الحدود من تحت كده عشان ايه ما اخرجش بره حدود الايه الغرفه بتاعتي. اتمنى يكون كلامي واضح او مفهوم في النقطه دي
خلاص يبقى انا كده اخترت الغرفه كلها زي ما انت شايف كده. فاضل لي جزئيه الباب زي ما عملناها قبل كده، اختار له برده من زوم كده على قد ما نقدر، واخد هنا كده من بره الحته اللي انا عايزها دي كده لحد حدود الباب دي. اوكي اهي تمام. وبعدين اخد الماجيك واند تول برده كده، ابتدي اخدها اضيف كده من هنا، وابتدي امشي مع جزئيه الايه الباب. انا بمشي وهو بيحدد لوحده، يعني انا الفكره مش انا بدوس كليكات ولا حاجه، انا بمشي وهو بيحدد الراجل لوحده بمنتهى الهدوء يعني تمام. فهو الراجل ايه ملتزم وتمام التمام، انا بمشي معاه بس هو ايه بيبتدي يختار براحته هو تمام كده. واروح اقفل بقى هناك كده خلاص، اقول له شكرا اقفل كلوز تمام اهو. يبقى اختار لي الجزئيه دي وابتدي ارجع تمام بالزوم كده عشان ابتدي اشوف اللي انا عملته خلاص، ونكبر كده سنه ونعمل زوم عليه. طيب هل انا دلوقتي كده اعمل لير جديده؟ لا، انا ممكن اخش على نفس اللير خلاص وادي نفس الايه الباترن بتاعي واقول له اديني باترن هنا لو سمحت، هتلاقيه نزل على طول اوتوماتيك نفس الايه الباترن اللي انت حطيته للاوضه الثانيه خلاص بنفس السكيل بنفس كل حاجه، عشان كده خدتهم في نفس الايه المكان. فقلت لك لا، يبقى كده عندي البيدروم يفضل انها تكون ايه نفس اللير مستقله، ونظبط نفس الماتيريال بتاعتها تمام. طيب نفس الموضوع ده هنعمله فين؟ هنعمله في الغرفه دي خلاص. طيب يبقى احنا ايه هنعمل برضو نفس الموضوع هنا، نقول له بعد اذن حضرتك في البلان عايزين نعمل سيلكشن لمين؟ للبيدروم الثانيه اللي عندنا دي كده يا باشمهندسين تمام. اتمنى تكون الصوره واضحه والامور مفهومه بالنسبه لكم ما فيهاش فيها صعوبه. طيب هاجي برضو كده اقول لك ايه، هات لي الماجيك، هات لي كله تمام. وبعدين ابتدي اختار ايه سيلكشن كده للغرفه كلها عشان اخفي بقى خلاص السراير والكلام ده كله. مثلا انا مش عايز سراير ولا البيبان ولا الكلام ده لحد هنا كده اوكي تمام. واقدر ايه ازود برده تاني، اخد الايه الجزء بتاعي اللي هو من هنا كده، وايه ادخل الدولاب ده معايا في الغرفه تمام اوكي. طيب كده دخلنا الدولاب برده من جزئيه الباب زي ما احنا قلنا، يمكن متعبه شويه لكن يعني كويس سهل، مش هتيجي في حاجه واحده يعني، حاجه واحده هتتعبنا شويه مش قصه يعني، هي مش متعبه قوي للدرجه اللي هي، لكن هتبقى شغاله كويس معانا باذن الله. اخد برضو ايه فتحه الباب كده اهي تمام، واخد برضو كده التولز بتاعتي. طبعا هتلاحظ ان التولز كلها اللي احنا شغالين بيها تقريبا شبه واحده يعني، التولز اللي احنا شغالين بيها تقريبا هتحس انها ايه هي كلها تولز واحده اللي احنا بنشتغل بيها، مفيش فيها ادوات كتير يعني. هو ده التحديد والكلام ده كله هتلاقيه التولز بتاعته موضوع موحد مفيش فيه صعوبه، فمش تتعب فيه كتير ان شاء الله باذن الله تمام. ممكن برضو ناخد الحته الصغيره دي نكبر كده شويه، ممكن نضيفها بقى كده لو في حاجه كده فلتت مننا ولا حاجه خلاص اوكي. ونفس الموضوع هنعمله ايه، نقول له برضو نفس الايه البيدروم، ونقول له بعد اذنك ادي لي نفس الايه الماتيريال اللي احنا بنعملها اهي خلاص. واضح كده يا باشمهندسين ولا حد عنده مشكله؟ واضح كده ولا حد عنده مشكله؟ يبقى انا كده الثلاثه بيدروم حطيتهم نفس الايه الماتيريال بتاعتي، واي تعديل هعمله هنا سكيل بقى كبر صغر هتلاقي نفس الموضوع. والباب ظاهر عندك اهو تمام خلاص البيبان، وعندك الغرف، وادي عندك الايه الشبابيك بتاعتك تمام كده. طيب كويس قوي. طبعا هنا بقى لو حبيت اشوف بقى الايه الفرش ولا حاجه ممكن اقوم قافل اللير دي كده خلاص. بص بقى الميزه اللي انا بقول كده عشان ابتدي اشوف مثلا هتحط فين السرير فين كده، بقى انا ايه البلان بيبقى لوحده والباقي كله بيبقى ايه فوقيه يعني. خد بالك البلان تحت اهو تمام، يعني البلان ده لو فوق كده خلاص انت مش هتشوف اي حاجه خالص تمام. يعني انت طبيعي جدا في الواقع بتاعنا لو احنا بنتكلم في فرش تمام، انت بتشطب الشقه الاول وبتعمل ارضيات وبتعمل الفينش بتاعك الحوائط والكلام ده كله، بعدين بتبتدي تحط الفرش بتاعك على الارضيات تمام. فانا الارضيات بتاعت الشقه هي تحت اهي، وابتدي احط عليها بقى ايه الفرش بتاعي سواء كان بقى سراير سوري الارضيه بتاعتي او الفينش بتاعي. فكل حاجه بتيجي بعد كده بتيجي فوقيها، فلازم البناء يكون ايه الارضيه بتاعتي. اي حاجه عايزها تبقى ذات اهميه او تبقى هي اللي ظاهره تبقى ايه اب او في فوق الايه الارضيه بتاعتي. ناخد بالنا من الترتيب ده كويس قوي عشان في بعض الناس يقول لي يا باشمهندس انا عملت كده بس مش باينه مش طالعه عندي ليه؟ لانه ممكن يكون البلان فوق الارضيه بتاعتك، فالارضيه تحت موجوده خلاص مهما عملت اون اوف بس مفيش حاجه ظاهره، لا فلازم اتاكد ان البلان يكون تحت خلاص. ودايما بثبت البلان تحت فوق ليه الباك جراوند على طول. الباك جراوند ده اللي هي اللوحه الام طبعا هي ايه مش ظاهره معايا، انا قفلت البلان كده وقفلت ده كل ده قفلتهم كده،
ده الباك جراوند اللي هي الارضيه بتاعت الايه اللي انا عملتها الفايل بتاع الايه الورقه بتاعتي تمام اللي هي الباك جراوند ده فوقها طبعا البلان وفوقها الحاجات اللي انا عملتها دي. اوكي طيب كويس قوي كده خلصنا الجزئيه بتاعت الارضيات بتاعت الايه غرف النوم. طيب تعالى بقى نرجع البلان تاني واحنا شغالين كده وناخد مثلا الحمام. ممكن اخد الحمامين مره واحده بقى يعني ممكن اعمل سيلكت الحمام ده وسيلكت الحمام التاني مره واحده تمام. فانا ممكن اقول لك ايه تعالى بقى يا باشمهندس كده هات لي ايه برده الماجيك واند واختار لك مثلا الجزء ده اوكي واقدر اضيف برده عليهم برده اكبر كده شويه واقول لك بقى ايه معلش هات لي بقى سيلكشن كده لو سمحت انا عايز الحمام بتاعي كله تمام مش عايز ايه جزء وجزء يعني عايز الحمام كله كده لحد الاخر كده بحاول اظبط ايدي ان انا ما اخرجش بره الايه الاطار بتاع الشغل بتاعي. وانا برده اقول بعد اذنك انا عايز لحد الكورنر ده كده تمام بظبطها. طبعا هي عمليه بتاعت سنس عمليه سنس بسيطه قوي مش محتاجه منك يعني مجهود كبير هي بالسنس كده تظبط الايه الدنيا بتاعتك. برده الحمام كده نظبط بقى ايه الجزء بتاع الباب برده زي ما اتعودنا اقول له ضيف لي الجزء بتاع الباب ده من اول الباب كده لحد هنا ماشي اهو ادي الباب بتاعي خلاص تمام. وارجع اقول له بعد كده هات لي الايه الجزء اللي احنا بنعمله ده كده من هنا ونمشي معاه عفوا نحاول نمشي جنب الايه الخط كده عشان يمشي معانا ايه مظبوط. هو بيرسم الخط اوتوماتيك انا بمشي بس بايدي من غير ما ادوس اي حاجه تمام عشان ما حدش بس يفتكر ان انا بدوس كليك على حاجه لا انا بدوس بس ايه على النقاط كده لو في حدود وهو بيمشي اهو كده هو ماشي ايه بيفرد الايه الارضيه بتاعته. وارجع هنا كده اقول له بعد اذنك اقفل لي بقى الجزء ده خلاص يبقى الجزء ده اتضم معاك ل الحمام. طيب ممكن اخد الحمام الثاني بالمره عشان اخلص اوكي يبقى كلهم ايه ما عادش بقى اختار كل واحد لوحده اهو تمام ممكن ايه نكبر كده وممكن اخد الحمام ده مثلا كده برضه هقول لك ايه اعمل لي كده اد نفس الفكره دي واقول لك انا ريكتانجل والحمام صغير مش كبير يعني ده حمام بسيط واخد كل جزئين دي كده تمام محاول برضه ان انا امشي على الحدود بتاعتي مظبوط واضيف برضه الجزء بتاع الفواطه ده برضه كده ماشي محاول ان انا ما اخرجش بره الحدود بتاعتي وجزئيه الباب زي ما احنا عملناها نفس الموضوع ده كده اهو يا باشمهندس تمام كده. وبعدين اخد بقى ايه الماجيك واند دي وابتدي اخد الايه النقاط بتاعتي دي كده بالراحه في لو حصل اي جاب ممكن ارجع كده ايه ادوس كليك وامشي كده بالحدود بتاعتي بالراحه كده اهو بحاول اظبطها بقدر الامكان. طبعا مش هتبقى يعني حاجه 100% بس احنا بنحاول مش من بعيد طبعا مش هيبان كل الكلام اللي احنا بنعمله ده يعني لو في اي جاب بسيط قوي مش هتبان معاك من بعيد قوي لا هتبقى الدنيا ايه سلسه باذن الله اقول له كده ايه كلوز خلاص تمام ماشي. هنا طبعا غطت على الباب شويه فانا ممكن اعالج النقطه دي تمام مثلا زي كده عشان بس ايه ما يبقاش فيها مشكله اوكي تمام جد. طيب كده عملنا الحمامين الاثنين ادي الحمام ده والحمام ده تاني بعمل لهم لاير لوحدهم اهو ده هيبقى الايه بحدد كده اقول لك الباث فلور اوكي واجعل باث فلور هنا كده وابتدي اديله نفس الايه الباتن بس هي نفس الباتن بقى هنا تنشغل نفس الباتن اقول لك لا غير بقى يعني لازم نغير فلازم اخش عليه كده اقول له بعد اذنك اعمل لي بلاندنج اوبشن خلاص واختار حاجه بقى تاني للحمام هاجي على الباترن بتاعته دي واقول له تعالى بقى يا سيدي اكيد في حاجه تاني للحمام يعني ممكن اخد ارضيه زي كده مثلا سيراميك خلاص ارضيه سيراميك زي كده او كده براحتك يعني اما تحط اي ارضيه زي ما انت عايز وليكن مثلا ارضيه زي كده تمام اهي ظبطت معاك ارضيه سيدي زي الفل وسكيل تمام التمام وسناب كده الدنيا مظبوطه ما عندناش فيها مشكله باذن الله تمام واعتقد السكيل برده مظبوط عايز تكبره تصغره شويه براحتك ممكن تقول مثلا 20% خلاص اعتقد كده معقول جدا خلاص واقول له هنا ايه اوكي شكرا انا خلصت الايه الجزئيه بتاعتي. طب لو انا بصيت كده هتلاقي الحمام ده هو بقى نفس الايه الحمام ده في الفرش بتاعنا يا باشمهندس. طيب ناقص لنا ايه دلوقتي؟ ناقص لنا الريسبشن والكوريدور والمطبخ. نفس الموضوع اللي عملناه هو نفس الفكره بالظبط هي عمليه بس تحديد اتمنى تكون الدنيا واضحه يا جماعه بالنسبه لكم اللي احنا بنقوله ده. هنجيب هنا التحديد برضو بتاعنا نيجي برضو على البلان بتاعنا بنشتغل عليه ونقول له اعمل لك تحديد لو سمحت في الجزئيه دي بعدين اخد الريكتانجل بتاعي اقول له بعد اذن حضرتك انا عايز اوسع مجال التحديد بتاعي انه يشمل كل الايه المطبخ بتاعي معلش انا محتاج ان انا اوسع الدنيا عندي شويه محتاج سكيل او مساحه كويسه تمام اهي برضو الباب نفس مشكلته
خلاص بمتعب شوية، لكن ما عندناش مشكلة. ممكن اخد برضو ايه الجزء اللي ورا الباب ده، تمام اهو، عشان الجزء ده ما جاش معانا، او انا ممكن اعمل له حتى ماجيك لان هي الحتة دي صغيرة، ممكن اخدها كده تمام، واجي اقول لك بعد اذنك عايز ايه الجزء اللي هنا قدام الباب، نفس الفكرة اللي احنا عملناها قبل كده اهي، تمام. وبعدين ناخد الماجيك بتاعي، تمام. اتمنى تكون الدنيا واضحة بالنسبة لكم يا باشمهندسين، اتمنى تكون الفكره وضحت بالنسبه لكم اهي. بمشي كده معاها واحده واحده، اوكي. لما اجي اقف عند النقطه بدوس له كليك بس، لما اقول له خلاص كده حدودي هنا خلصت اقول له كده ايه بليك كليك واحده خلاص، وامشي بقى كده وباخد حدود الباب اهو كده كليك، وامشي بقى يقول له بقى اقفل لي هنا لو سمحت، خلاص اوكي انا ضفت النقطه دي، تمام. نبتدي بعد كده اقول له بقى تعالى عايزين نديله برده باترن، هعمل له برده الكيتشن. هقول لك مثلا كده برضه هنا لاير جديده، بعد فين ما جاتش، يقول لك ايه ده الكيتشن عفوا. ماشي، هو ده باتن على طول، بس انا مش عايز دلوقتي كده، انا عايز بس ايه اغير الاسم بس الاول دلوقتي مبدئيا. كيتشن مثلا فلور برضه نفس الموضوع، تمام. في عندي هنا مشكلة إن أنا ما لغيتش تحديد الحمامات. طيب بسيطة جدا، نلغي تحديدها مش هتفرق معانا في حاجة، وهي والأوضة هقول لك بعد إذن حضرتك هنا شيل المساحات دي لو سمحت، وأنا هختار كده أنا بلغي، فهاخد مساحة كبيرة مش هتفرق معايا، ما قلقش من التحديد يعني، آخد كده أنا بلغي حاجة فأنا مش هيفرق معايا، وبرضه الحمام الصغير ده بلغيه عشان يبقى جوه الإيه الكيتشن فقط اللي أنا هشتغل فيه بس الجزئية بتاعتنا دي. تمام اوكي، واجي على الكيتشن هنا واقول لك بعد اذنك اديني نفس الماتيريال اهو، هيديك باركي برضو، خش يا عم بسيطه جدا على البلندنج اوبشن اهو، قول له والله الباترن بتاعنا ده محتاجين نخليه مثلا عايزين نغير ارضيه مثلا، خليها حاجه زي كده وليكن، بنحاول نغير شويه تمام، ونبتدي نظبط السكيل بتاعها سنه. نقول له مثلا طبعا مش عارف الماتيريال دي شكلها سخيف قوي، مش ظريفه. ناخد حاجة تانية مثلا، عنديش عندناش باترن تانية ممكن أفضل. بسم الله ماشي، ممكن ناخد لون تاني مثلا، لكن اللون ده نفرق كده شوية. ماشي أوكي، أعتقد ده كويس مش وحش تمام. وطبعا برات المطبخ السكيل بتاعه أكبر طبعا من الحمام، فممكن أوكي نحافظ على السكيل ده مفيش مشكلة عندنا خالص. كنترول دي ونخرج للبلان بتاعنا كده. إحنا عفوا دوست كليك غلط، تمام كده إحنا نقدر نقول ان احنا تقريبا خلصنا جزئيه الغرف والحمامات والمطابخ، تمام. طيب تعالى بقى نعمل ايه تاني، ناخد بعد كده ايه تاني عندنا موجود، نقول له تعالى بعد اذنك عايزين ناخد الريسبشن والكوريدور، تمام. نفس الموضوع بالظبط، هنقول له كده موضوع سيلكشن، يعني الموضوع كله بالنسبه لنا انا فيها بلان، هنقول بعد اذنك سيلكشن وهات لي البلان بتاعنا ده كله كده. طبعا هو البلان هنضاف مع الايه الاوض والتكست والكلام ده كده، تعديل بسيط زي ما اتفقنا كده. المره دي مش هنزود بقى، المره دي هننقص سيلكشن، فاقول له لا تعالى بعد اذنك عشان كده ايه في حاجه هنا غلط سيلكشن، اقول له بعد اذنك نقص كده وشيل الباب ده لو سمحت كده اهو لحد حدود طبعا الاوضه، تمام. وشيل لي برده ده كده لحد حدود الاوضه، خد بالك هو بيديك خط للحدود كده تمام اهو ماشي اوكي، واخد برده كده اهو حدود البيبان دي عشان يبقى الكوريدور ماشي معايا مظبوط تمام، ما يبقاش في ادنى مشكله. برضو هنا موضوع الحمام ده اوكي اهو لحد ما اجي كده تمام، لحد ما اشوف انا الحدود بتاعتي بتاعه الماتيريال بتاعتي اهي، واشيل كل الكلام ده. وهنا عايز اضيف الحته دي طبعا ليا، بعمل لها ادد طبعا عشان ما يبقاش في مشكله، ما اعرفش ليه طبعا هي جايه لي دي معايا خلاص اوكي. طيب تعال نشوف في حاجه ثانيه ممكن نحتاج نضيفها او نشيلها، او عايزين نضيف برضو التكست ده مش عايزينه طبعا، التكست ده احنا نعمله بعد كده بايه بالفوتوشوب هيبقى افضل واظرف بكتير قوي، ما يبقاش طبعا بالسيستم اللي احنا عاملينه ده. برضو هنا باب الاوضه هنشيله، باب سوري باب المطبخ تمام، على الحدود بتاعتنا نقف على حدود الماتيريال بالظبط ونضيف الكلام ده. برضو الحمام هنا برضو ايه نشيلها على الحدود، ما تخرجش على الماتيريال عشان ما يبقاش فيه تداخل بين الماتيريال وبعضها تمام. الموضوع محتاج منك بس شويه ممارسه، هتلاقي الموضوع بسيط باذن الله ما فيهوش ادنى مشكله ان شاء الله. هنا برضو ضفنا الايه التكست ده، عايزين بقى نضيف بقى كل برضو الريسبشن ده زي ما احنا عارفين او زي ما عملنا قبل كده.
او زي ما هو متبع معانا في الشغل. نيجي كده اهو نقول له بقى ضيف لي بقى ايه كل ده، مش عايز بقى الفرش ده، انا احط انا فرش من عندي وهظبط انا الدنيا عندي، ما عنديش مشكله باذن الرحمن. نصغر دي كده شويه، واقول له بعد اذنك هات لي بقى كل الاريا دي ضيفها لي برده، تمام، لحد الايه الحيطان بتاعتك. اوكي تمام، كل الجزء ده كده ماشي. ونطلع كده فوق برده، نعمل كده تكبير شويه. خلاص، اتمنى تكون الامور واضحه بشمهندسين، ما يكونش في صعوبه في حاجه. الموضوع كله اعتقد ان هو بسيط جدا، معتمد فقط على فهمك او استخدامك لادوات محدده. زي ما قلنا انا باخد اللي انا عايزه، بس انا باخد اللي انا عايزه فقط لا غير يا بشمهندسين، مش عايز اكتر من كده في حاجه، وما بتعبش نفسي في حاجات مش بتاعتي. تمام، عايز برضو ايه اقفل، ممكن اخد ده كده واقول لك مثلا تعالى عايز اقص الحته دي، الباب طبعا هيقصه كده مع بعضه، لان طبعا ده لازم تقفل كده، ده قفله الباب بتاع البلكونه. طبعا هي جايب ميل، فانا احتجت ان انا اشتغل ببوليجونال كده عشان اختار بخط مظبوط. عشان ايه اظبط خط واحد كده، تمام؟ طيب، تعالى عندي في ايه تاني في الجزئيه دي؟ تصغير، اخد برده الصالون ده كله اضمه بقى كده كله برده، اقول له بعد اذنك ضيف لي بقى كل الحته دي. تمام، واخد بالي ان انا ما بضيعش حاجه، يعني ما بجيش على حاجه او احسب حاجه تانية. يعني تكير قوي من النقطه دي، ان انت ما تجيش مثلا تضيع جزء من حيطه او تضيع مثلا جزء من كده. ايه، تاخد بالك كويس قوي من شغلك لو سمحت، عشان تبقى شغلك مظبوط وتبقى تحصل على النتيجه اللي انت عايزها وشايف انها مرضيه بالنسبه لك في النتيجه بتاعتك. ده اللي طبعا ايه عشانك انت. هنا الجزء برده الصغير ده كده ممكن اخده كده من هنا واظبط على الجزء ده كده، ماشي. اوكي، هنا برضو السفرة، ممكن ناخد السفرة، نحاول ناخدها كلها كده على قد ما نقدر، ماشي، لحد هنا مثلا كده. ده كده خدنا السفرة كلها، لسه في جزء هنا. طبعا انا بقعد بقى ايه اعمل ويتنج والكلام ده كله، فده بيخليني اخرج من السليكشن وارجع تاني، فده ممكن ايه ربنا يستر بس ما يسببلهاش مشكله، عشان الواحد بيقعد يشوف انت بتاخد وقت قد ايه على ما تطلع بالسليكشن يعني. فطبعا لو اي حاجه خرجت مني كده فبالنسبه لي مشكله بصراحه، هزعل قوي يعني. تمام، اخد برده الجزء ده كده اهو لحد الاخر كده كده اهو. اعتقد كده في حته الصور دي معرفش ايه لازمتها، بس يلا مش مشكله ناخدها كده اهي، ما عندناش مشكله فيها باذن الله. خلاص، اعتقد كده احنا خدنا تقريبا كده احنا خدنا كل الجزئيات اللي احنا محتاجينها على ما اعتقد. يبقى ده كل ده الريسبشن بتاعنا يا بشمهندسين. تمام، ادي الريسبشن بتاعنا اهو، ونعمل كده كده خلاص الريسبشن بتاعنا بالكوريدور. او ممكن ناخد برده باب الشقه معانا، نسيناه، عايزين نضيف باب الشقه معانا هنا، ماشي، نضيف باب الشقه برضو في امبيانت. اوكي، هنا كليك يمين، بحاول طبعا انا ايه ربنا يستر ما يضيعش عندي حاجه من التحديد، انما ايه بصراحه الواحد ما عندوش صبر ان هو يعيد الكلام ده كله تاني. طبعا انت شغال بقى مع نفسك في البيت بقى بايه، بتبقى مظبط انت دنيتك ماشي، ولو حد جه جنبك وانت شغال كده ممكن تاكله يعني، ماشي، لان لو حاجه ضاعت منك في السليكشن تمام ممكن تبقى مشكله كبيره قوي يعني. خلاص، او يا سلام بقى زي ما يعمل كده مثلا، تبقى بتعمل حاجه كده في الرندر ولا حاجه وحاجه تقوم واقفه معاك، يا سلام. تمام، بتبقى طبعا الموضوع لان هو مش بيبقاش حاسس بالمعاناه اللي انت بتبقى فيها على ما بتعمل السليكشن اللي احنا قاعدين نعمل فيه ده. تمام، هو مش فاهم طبعا انت بتعمل ايه. خلاص، فالراجل بيبقى معذور. طيب تعالى بقى كده احنا عملنا كل ده، برده هاجي اقول لك بقى هنا ايه برده لاير جديده. انا دايما زي ما اتفقت معاك بحب ان انا اعمل لاير لكل حاجه عشان تبقى الدنيا عندي ايه مفهومه. اقول لك مثلا هنا ايه ريسبشن، عفوا نغير بس الاسم، اندر سكور مثلا فلور، واجي اقول لك تعالى حط لي بقى ايه الخطوه بقى المهمه، نحط الماتيريال هنا. الحمد لله حاطين الماتيريال. خلاص، تعالى بقى هنا نشوف الراجل ده، هنبتدي نديله ماتيريال ايه، فنبتدي نشتغل عليه كده، نقول له تعالى بعد اذنك انا عايز احط لك باترن من عندي بمزاجي، فاقول لك انا الباترن. تمام، وتعالى نشوف الباترن بتاعتنا بقى ايه. طبعا احنا هنا محتاجين حاجه بورسلين او حاجه ما عنديش بورسلين هنا، صح؟ احنا عندنا الماتيريال اللي احنا اشتغلنا بيها لو انتم فاكرين بتاعه الارضيه، صح؟ محتاجين بورسلين او محتاجين
انا ممكن اعملها باركيه برضو، بس اعتقد ان احنا محتاجين نغير شويه. طب انا ما عنديش هنا بورسلين، طب انا ممكن اجيب بورسلين. يا سلام، يعني الدنيا خلاص ماشي، خليه زي ما هو كده، خليك اوكي انا موافق. بس نيجي هنا، بسم الله، احنا كان عندنا المشروع بتاعنا حاطينه على الديسكتوب لو انتم فاكرين الاول، بس سايف اللي انا عملته ده منعا لاي مشكله على الديسكتوب. ماشي اوكي، باشمهندس ابو بكر بي اس دي، اوكي ماشي، عشان لا قدر الله حصل اي مشاكل. طبعا الفوتوشوب طبعا مش زي الماكس ولا حاجه، الدنيا تبقى زي الفل باذن الرحمن، لكن برضو معلش يعني هو اللي زي ما بيقولوا كده اتلسع من الشوربه بينفخ في الزبادي زي ما بيقولوا كده بلغتنا او طبقا المثل الشعبي عندنا. تمام، اتمنى بس الاخوه اللي خارج مصر يكونوا فاهمين انا قصدي ايه يعني. تمام، بسم الله، احنا كنا واخدين الرخام ده حاطينه في الارضيه، اعتقد كان فين مكانه، اعتقد هو ده ماشي. ده المابس بتاعته او دي الصوره بتاعته، ممكن اخد الصوره دي اشتغل عليها، ما عنديش مشكله خالص. طبعا هو للاسف هو مديني كذا صوره، بس انا ممكن اخد واحده واشتغل عليها، ومدي كذا صوره. طب ممكن اخد دي كده بي ان جي، جميله حلوه، او انفا جاي هنا مثلا اقول له افتحها لي هنا كده اوبن. تمام اهي ماشي، واجي اقول له بعد اذن حضرت معالي جناب سيادتك خد لي دي لو سمحت اعملها لي باترن. ماشي، واقول له اوكي ماشي انا موافق. واجي هنا اقول له بقى تعالى بقى هنا ايه في الشغل بتاعنا ده في الارضيه دي، اقول له تعالى انا ضفت لك باترن جديده يا باشمهندس عايزين نشتغل عليها، اعتقد هتبقى مناسبه بالنسبه للشغل بتاعنا. اقول له الباترن دي كده واضيف هنا، هتلاقي الباترن ضفناها اهي، ادي الباترن الجديده. تمام يا سلام، نعمل كده بس كده ماشي، نقول له اوكي وبعدين نظبط السكيل بتاعها دلوقتي. بس انا عايز ايه ابص كده بشكل عام، اعتقد كبيره قوي صح، فاحنا ممكن نيجي عليها بقى تاني نظبط الايه السكيل بتاعها، ما عندناش مشكله. والسكيل 71 لا ممكن نصغره شويه كده مثلا، نقول له ايه سناب تو كده، اعتقد كده كويس، ولا انتوا ايه رايكم؟ ها كده مظبوط، اعتقد كده الدنيا افضل ماشي. او ممكن لو خليناها 20 كده نشوف الدنيا عامله ازاي، اي ثينك كده كتير قوي، ممكن نخليها 30 ولا حاجه، اعتقد كده معقول قوي، ما عندناش مشكله باذن الله. حد عنده مشكله في اللي احنا قلنا كده يا باشمهندسين؟ يبقى ده كده ايه الجرانيت بتاعنا اهو، ومظبوط ايه الارضيات بتاعتنا بالبانل او الفواصل بتاعتها زي ما انتم شايفين. عايز تصغر بلاطات بقى تعمل حاجه، هنا في حته ما اعرفش تاهت من هنا ازاي دي، بص بقى هنا نسينا حاجه اهي عملت لنا ايه دروب مش لذيذ. فانا ممكن اجي هنا على ممكن اعمل كده كنترول زد على الاختيار، بص الحتتين دول، فاقول له بعد اذنك ضيفهم لي هنا على التحديد عشان دول ما يعملوليش مشكله كده. تمام، يبقى كده المفروض ان انا ايه الدنيا عندي مظبوطه، اقول له كده ايه انزل الباترن بتاعتي هنا بس كده خلاص. تمام، يبقى كده الحمد لله ضفنا للباترن بتاعتنا، وكده عملنا الشغل بتاعنا زي ما انتم شايفين كده باشمهندسين. لو انت حابب انك تشتغل على جزئيه الريسبشن بكده، عايز تاخد لون تاني مثلا، يعني ما احنا عندنا الوان مثلا، ممكن احط الجرانيت اللي هو البلاك، فاكرين احنا كنا استخدمناه في الحوائط، اعتقد الجرانيت البلاك اللي احنا كنا بنتكلم فيه ده، عايز جرانيت بلاك زي كده مثلا او حاجه. تمام، ارضيات براحتك زي ما انت عايز، تقدر تستخدم ايه الصوره او الايه الماتيريال اللي انت محتاجها، يعني ممكن تختار مثلا اي مابه من دول كده ممكن تشتغل بيها خلاص، ممكن تحط اي جرانيته من دول ما عندناش مشكله فيها باذن الله. تمام، اعتقد الدنيا بالنسبه لنا بقت واضحه. طيب انا كده تمام خلصت فرش الارضيات بتاعت البلان بتاعي، حددت الحيطان بتاعتي، ظبطت دنيتي. انا محتاج دلوقتي ايه ان انا احط الفرش بتاعي جوه البلان، محتاج الفرش، فرش بقى انا حاطط المقترح بتاعه. طبعا عندك برضو التيرس نسيناه، معلش عشان برضو ايه نبقى قفلنا الدنيا بتاعتنا. تمام صغر ده كده ماشي اوكي، نيجي هنا بقى التيرس بتاعنا عشان برضو يبقى الراجل ايه ما نبقاش نسيناه وطنشناه، يعني يبقى البلان بتاعنا كله باذن الله متظبط. هنيجي برضو كده من البلان ونعمل له سيلكشن، ناخد الارضيه دي كلها ماشي، ونقول له بقى هات لي ريكتانجل، خد لي بقى ايه المساحه دي لو سمحت كده كلها، طبعا مش هزود قوي عشان ما اطلعش بره البلكونه خلاص، وازود برضو كده بالراحه، واخد برضو ايه الجزء بتاع الركن دي كده، ممكن ازوم كده شويه عشان ابقى شايف بالظبط انا بعمل ايه. ممكن اخد البوليجونال عشان اتعبش نفسي، اخد مثلا كده مثلا اهو، ضفت الجزء ده كده خلاص، سوري عفوا انا بضيف مش بقطع مثلا كده اوكي،
اهو تمام. عايز ازود برضو جزء الباب ده، فانا ممكن لو عملت كده هيجيب لي الجزء ده. لا مش هينفع، لازم ارسمها انا برضو بايدي بقى، ايه زي ما انا قلتها كده. اقول لك برضو ضيف لي دي، هاخد الجزء بقى ده كده. عفوا ده مشكلة ده، يبقى لازم اشتغل بوليجونال زي ما انا كنت شغال. اوكي ماشي، هناخد بقى كده بالراحة اهو، نمشي بقى في الجزء ده كده تمام. ممكن اخدها بقى ايه هنا مثلا كده بالراحة. خدها بقى كليكات كده واحدة واحدة. معلش بقى دي هتتعبنا شوية، بس مش مشكلة يعني، ما مش إن شاء الله مش يعني الموضوع مش صعب قوي. بس كده اوكي، انا عايز اقفل هنا. اوكي اعتقد كده ضفنا الايه التحديد بتاعنا زي ما انتم شايفين كده يا باشمهندسين. تمام طيب، اعتقد كده الحمد لله مش ناسيين حاجة. وهنيجي برضه هنقول له ايه هنا، هنقول له اعمل لي برضه لاير جديدة، وهنقول لك ده اللي هتبقى ايه التيرس مثلا او البالكوني. ماشي فلور ماشي، ونديها ماتيريال اي ماتيريال بقى من عندنا كده، باركي بقى. طبعا انا مش هينفع باركي اصلا في البلكونه خالص، فاحنا ممكن نديله اي ماتيريال كده او اي باترن من اللي عندنا. طبعا مش هنديله رخام ولا حاجه ولا جرانيت، نديله ايه بسم الله، نختار ايه من اللي عندنا هنا يا باش مهندسين، نختار ايه مش حاجه خالص تنفع عندنا. طب احنا ممكن ممكن نديها سيراميك زي كده، اعتقد ده سيراميك تمام، اعتقد ده سيراميك ونقدر نصغره كده قوي. والله احنا السيراميك بتاعنا مثلا نسبة مثلا سي ماشي 3%، اوكي ده سيراميك، كان سيراميك يعني الارضية وكده 4% ولا حاجة، خلاص اوكي تمام ماشي. يبقى احنا كده عملنا ايه؟ طيب باشمهندس ايمن بتقول لي نجيلة اخضر، والله ما انا مزعلك يا هندسة. يا سلام تتأمر يا هندسة، ده احنا نخليها حديقة عشان خاطرك اهو. نجيلة اخضر كأننا بنتكلم في نجيلة صناعي. ممكن دي اعتقد افتح شوية، بس طبعا نخلي ايه السكيل بتاعها اكبر عشان مش هينفع طبعا ايه نبقى عاملينها كده بشكل بس هتبقى كبيرة قوي. عايزين حاجة مثلا شوف دي كده، اعتقد دي افضل شوية، مش عايزين حاجة تبقى مثلا كده، ونقول له مثلا حاجة زي كده تمام. ده 40 ولا حاجة ماشي، حاجة زي كده تقريبا عشان باشمهندسة ما تزعلش مننا. تأمريني يا هندسة، ونقول لك ده كنترول زيرو، وانت كده عملت الايه السكيل بتاعك او ظبطت السكيلات بتاعتك وعملت الفرش بتاعك زي ما انت عايز. طيب كويس جدا، يبقى احنا كده خلصنا تقريبا الفرش بتاع الارضيات بتاعتنا كلها. عايزين بقى نخش المرحلة الثانية ان انا افرش الاوض. طبعا فرش الاوض موضوع سهل جدا، بيبقى فيه مكتبه، بس طبعا انا بحب ان انا اشتغل المكتبه بروفيشنال شويه، يعني ما بشتغلش بقى المكتبه اللي هي يمكن باشمهندس ابو بكر كان ورينا قبل كده، مش فاكر طبعا البلان هو انا نزلته ولا لا، او انا فاكر ان انا كنت نزلت البلان بتاعه. لو انا بصيت كده على شغل باشمهندس ابو بكر اعتقد هو كان باعت لي البلان مفروش، مش فاكر هو فين بالظبط، بحاول ابص عليه كده. بسم الله باشمهندس ابو بكر لما انا فاكر، مش انت كنت عملت الشقه كلها باشمهندس ابو بكر تقريبا، وكنت بعتها لي على الجروب، مش عارف هي دي ولا لا. لا ده كده معموله بي دي اف بس، لا انا مش فاكر بالظبط هو كان كلها لو انا على ما اذكر يا باشمهندس ابو بكر. مش عارف هي مش باينه عندي. ماشي مش مشكله، خلينا حاليا في الجزء بتاعنا احنا، خش عندي عفوا في الشغل بتاعي انا، ونشتغل في البوست برودكشن هنا. هل عندي ماتيريال او مجموعه بلوكات انا بحب اشتغل عليها موجوده عندي؟ سي مثلا تعالى نتفرج على مجموعه، بس احمل بس الحاجات دي كلها.
مجموعة البلوكات اللي عندي انا مقسمهم طبعا زي ما انتم شايفين كده. مثلا تعالى مثلا في الكيتشن، خلاص المطبخ هتلاقي مجموعة المطبخ زي ما انت شايف كده. الصور دي كلها صور حقيقية، انا مش جايب حاجة من يعني الصور دي كلها صور حقيقية، انا بحب اشتغل بحاجة لايف او حاجة ريال، تمام؟ او عشان يبقى الرياليتي بتاعك قوي جدا او واضح، ماشي؟ انا بحب اشتغل كده، احب اشتغل حاجة تكون عندي مظبوطة بالظبط، يعني حاجة كده تحس ان البلان ده حقيقي. تعالى مثلا سي البيدروم، هتلاقي البيدروم فين مثلا، دي ديننج روم، بيدروم بيدروم فين بيدروم، بسم الله، بيدروم اهو بيدروم، هتلاقي برضو عندك صور حقيقيه بستخدم حاجات لايف، تمام؟ ماشي زي ما انت شايف كده، اوكي، بيبقى فاض بالكلام ده كله. طبعا للاسف ان انا ما بيبقاش عندي احيانا، يعني مثلا ممكن يبقى حاجه لايف زي كده بس من غير الكومود والكلام ده كله، فممكن استعين بحاجه من دول، يعني ممكن استعين باي غرفه من الغرف دي كده ابتدي احطها عندي في الفرش بتاعي، مع تطعيم برضو بجزئيه بفات والكلام ده كله. فتعالى مثلا ناخد صوره زي كده في البيدروم، ماشي؟ ده الجرانيت، خلاص دي خلاص خلصناها، وده البلان اعتقد خلاص مش محتاجينه تاني، تمام؟ وابتدي اسحب ده هنا كده، اقول له بعد اذنك افتح لي البيدروم دي، وابتدي اخد البيدروم دي، تمام؟ برضو نفس الموضوع، دراج ودروب، ارميها فين؟ عندي في الفايل بتاعي اهو هنا كده، تمام؟ وابتدي بقى ايه اشكلها او احجمها على قد الايه الغرفه بتاعتي. يعني انا فاكر طبعا باشمهندس ابو بكر ممكن اقوم باجي على الفلور اللي هي البيد فلور، تمام؟ عشان ابقى شايف اللي تحت منها، وابتدي اعمل تصغير للبيد روم كده عشان الغرفه تبقى مظبوطه، عشان باشمهندس ابو بكر ما يزعلش مننا، اقول لك انت ظبط الاوضه بالظبط، ونصغرها كده مثلا، ماشي؟ شويه كده نحاول نظبطها او نوسطنها كده بالظبط، يعني تقريبا اعتقد كده المساحه معقوله، ماشي؟ يبقى كده خلصنا ايه انتر، حطينا ايه البيد روم، تمام كده يا باشمهندسين؟ طبعا انا قافل ايه الفلور، خد بالك انا قافل الفلور، تمام؟ اما تفتح كده تظهر معاك ما عندناش مشكله خالص في السرير بتاعنا، تمام؟ تقدر ترجع بيه لاخر كده لحد الحيطه. اوكي؟ يبقى البيد كده انا قفلته، بس ليه؟ عشان اشوف الفرش بتاع السرير فين، الدولاب فين، الكلام ده كله. اوكي؟ طيب عندنا تسريحه مثلا، محتاجين تسريحه. عندنا تسريحه هنا ولا لا؟ أعتقد مش هيبقى عندنا، بس ممكن نحاول نشوف حاجة من بقية الحاجات التانية. في عندنا البيدروم التانية، طبعا في غرف تانية كده اللي هم السريرين وكومود، فأعتقد في هنا برضو سريرين وكومود في البيدروم. في سريرين وكومود فين؟ بسم الله، سرير فرداني، ممكن ناخد سرير زي كده، حاجة زي ده، خلاص، ونحط احنا ما بينهم كومود، ما عندناش مشكلة. فأعتقد ان احنا عندنا سرير فرداني اللي هو ده مثلا، تمام؟ او ده يعني اللي يعجبك من دول، ده او ده. فانا هقوم جاي كده فاتح برده نفس الفوتوشوب، عامل دراج ودروب كده، خلاص احنا خدنا السرير الكبير، نقدر نقفل الايه الفايل بتاعه، واقول له بعد اذن حضرتك انقل ده هنا برده كده اهو، تمام؟ طب احنا محتاجين حاجه ثاني من مره من البيد هنا عشان نبقى خلصنا. عايز تبص بس على الاوضه الثانيه، يا ترى الغرفه الثانيه محتاجه سرير سنجل ولا دبل، عشان برده لو كده اخده مره واحده. ايه دي دخلت هنا كده؟ طيب الباث روم، معلش دي بقى غلطه كده في الباث روم، احنا غلطنا في اختيارنا. فالباث روم كده نقول له بقى تعمل الباترن ده، ماشي؟ اقول له بعد اذنك في التحديد بتاعنا، خلاص اقول له لا انا عايز اشيل الجزء ده في التحديد اللي هو بتاع جزئيه الباث روم دي، اقول له بعد اذنك شيل الباث روم دي من هنا. طبعا دي مشكله، طبعا ترى اختارها تاني واضيفها تاني للاسف شديد جدا، خلاص. ان انا ممكن بقى في الباث روم دي ان انا هاجي كده في الباث روم واقول لك تعالى اختار دي، طبعا غلطه من هنا جت من هنا كده بدون قصد، ماشي؟ ما خدناش بالنا منها. فلو جينا عملنا كده ماتيريال هجيب لي بقى كل القصص دي كلها، صعب جدا. هنختار نحتاج نختارها تاني ونغيرها، ما علينا، مهم يعني، ماشي؟ فلو قفلنا كده هيقول لك ايه برده هنا سريرين، ماشي، مش مشكله، مش هتفرق معانا دي في حاجه كبيره قوي، ممكن نبقى نعدلها بعدين. طيب يبقى هنا سريرين وسريرين، ماشي خلاص، ومكتب، اوكي. طيب يبقى انا كده هاجي بقى برضو اخد ايه السرير ده كده اهو، واحطه فين هنا، ماشي؟ اقفل بس البيت فلور عشان نبقى الدنيا واضحه. بص هنا جت بقى فوق البيت فلور، فدي او تحت البيت فلور، فده طبعا مشكله بالنسبه لنا، لازم تبقى فوق هنا كده، خلاص لازم تبقى فين زي ما احنا اتفقنا في التظبيط بتاعنا. واصغر ده كده، ده سرير اهو، ماشي؟ وناخد منه نسخه ثانيه ل نقوله كده خلاص، اعتقد ممكن كده كويس، ماشي مش مشكله، خلاص اوكي. وبعدين نبتدي ايه نشتغل عليه
نقول له عايزين لو سمحت عفوا كوبي منك هنا كده ماشي اوكي تمام. يبقى عندنا ده جزء ده كده نجيبه كده شويه وده كده شويه. كل سيلو طبعا بليه بالسجاده بتاعته. عايز تشيل الفواصل دي ممكن نشيلها ما عنديش مشكله ممكن تتشال. نقطع الزيادات دي او كل سيلو بتسيبه بالفرش بتاعه تمام. طيب يبقى كده ظبطنا ايه طبعا ده ايه اللير 2 ده اللي هو الايه سنجل بيت ده سنجل بيت سنجل ايه بيد تمام 1 وناخد كل ده كده كوبي ونروح على ده اللي هو سنجل بيد 2 كنترول في ونقول له ده هيبقى ايه 2 مش 1 اوكي عشان بس الدنيا واضحه معانا في التعديلات لما احب اعدل على حاجه هنا عندي. طيب نشوف ايه تاني عندنا. اعتقد كده البيد روم احنا برضه نفس السريرين دول هنعملهم بقى كوبي خلاص مش محتاجين البيد روم. اعتقد ان احنا كده خلاص الدنيا عندنا بقت مظبوطه. طيب عندنا ايه تاني محتاجينه في البيد روم؟ محتاج سجاد مثلا يبقى عندك سجاد هنا اهو كاربت تقدر تحط اي سجاد اي ارضيات اي حاجه انت عايز تحطها ما عندناش مشكله خلاص اي حاجات كده موجوده عندك ايه طبعا ده بقى لما تخلص ممكن تحط الايه اللي انت محتاجه من السجاجيد والارضيات لكن خليها في الاخر. كراسي لو انت عايز تعمل مكاتب انت كنت عامل هنا مكاتب تقريبا هنقفل كده البيت فلور غرفه ده مكتب اهو يبقى انت محتاج هنا كرسي اوكي يبقى انا محتاج كرسي دلوقتي طبعا انا بشوف البلان بقى عشان كده بقول لك انا باخد البلان ابتدي اشتغل عليه واشوف اللي انا محتاجه ياخد مثلا كرسي ده كده واقول له افتحه لي هنا كده اهو فوق كده تمام واسحب الكرسي برده دراج ودروب نموف كده اسقطه هنا كده ماشي طبعا حجمه كبير جدا سهل ما عنديش مشكله بصغره كده بالمساحه والحجم اللي انا شايفهم مناسبين عندي تمام يعني انت ليه بتتحكم طبقا للايه للبلان بتاعك اهو اعتقد كده الدنيا هتبقى مظبوطه باذن الله ماشي يبقى كده البيت فلور اهي يبقى انا عندي الكرسي تمام خلاص اوكي ماشي. طب في ايه عندي تاني؟ خلاص خلاص الكرسي ده بقى امسح عندي ايه تاني هنا خلاص خدنا الكراسي عايز بقى تاخد الكرسي ده الكرسي ده براحتك زي ما انت عايز. كلاود طبعا ما عنديش كلاود ده بره الديننج روم ده عايزه تطلع بره ماشي الباث روم ممكن حمام ناخد حاجه في الحمام حوض مثلا ممكن اخد حوض تمام وارد ان انا اكيد طبعا احتاج حوض يعني ادي حوض تمام اوكي ومحتاج مثلا سي بانيو ممكن ناخد بانيو مثلا ده كده اهو تمام كده يا باشمهندسين وممكن ناخد ايه تاني تويلت ننزل كده فين التويلت طبعا في حوض بقى الوان والكلام ده كله القصص دي ايه امرها سهل باذن الله فين ال التويلت ما عندناش ده او ده بس ده من غير طبعا غطا فممكن ناخد ده امر لله نعمل ايه مش عايز افتح ليه عم الحاج ايوه تمام ناخد ده كده ونطلع نرميه هنا كوبي ادي التويلت عايز احط صابونه كمان ممكن احط صابونه ما عندناش مشكله في القصه دي تمام كده يا باشمهندسين معايا مركزين ولا ايه؟ معايا مركزين ولا سرحتوا مني؟ يا باشمهندسين باشمهندسين الاعزاء تمام كويس قوي اخد بقى الحوض ده كده من هنا موف برضه سقطه هنا الحوض بتاعنا ادي حوض طبعا حجمه كبير قوي مش مهم يعني هنظبط الحاجات دي كلها ما عندناش مشكله طيب بصغره بقى كده ممكن برضه نشيل الارضيه بتاعه الايه الباث فلور عشان تظبط الارضيات معانا الباث فلور اهي ونبتدي نصغر بقى الحجم بتاعنا ونشوف الحوض ده محطوط فين باشمهندس ابو بكر حاطط لنا الحوض فين ونصغره بالحجم اللي هو مناسب للمكان تمام اهو مثلا كده ونقول ادي الحوض بتاعنا اهو يا باشمهندس زي ما انت اخترت له المكان بتاعه تمام تعالى بقى نحط برضو ايه البانيو اهو اوكي نحط البانيو هنا كده طبعا كبير برضو ما عنديش مشكله خالص اهو ونعمل له روتيت تمام ونسقطه هنا كده على قد المساحه طبعا اللي عاملها البشمهندس في التصميم بتاعه مثلا كده اهو مظبطه على قد المساحه بالظبط وانتر ادي الحوض عايزين التويلت نقفل بقى سوري البانيو قصدي وناخد التويلت بعد كده اهو ننزل بالتويلت هنا نعمل له برضه روتيت كده
وناخد الايه الحجم او السايز بتاعه، نظبطه طبقا للايه للمساحة المقترحة عندنا من البشمهندس. طيب احنا كده ظبطنا الفرش بتاعنا الحمد لله، ادي الحوض وادي طبعا فوطه بقى سهل انك تعملها او تسيبها براحتك زي ما انت عايز. ماشي، ونبتدي نقول له بقى هات لي الايه الباث فلور اهو، هتلاقي الباث فلور لما يظهر عندك. خلاص عفوا الحوض فين هنا اللي بطلع الحوض فوق هنا كده فوق الباث فلور فوق اي حاجه كده يظهر عندك كده اهو. يبقى انا كده عملت ايه فرش للحمام بتاع حضرتك. ماشي، نفس الفرش ده اعتقد هنحتاجه هنا في الباس برضو فلور كده هنشيله، هنا الحوض وهنا التويلت بس. فناخد الحوض والتويلت تمام، نقول له بعد اذن حضرتك هات لي التويلت ده انا عايزه هنا. ماشي اهو، ونعمل له برضو روتيت كده يبقى في المكان ده كده. نقول له دي التويلت بتاعنا يا باشمهندس اللي احنا مستخدمينه او عايزينه. اوكي، وناخد بعد كده ايه الحوض برضو، ممكن نكبر الحوض شويه اي ثينك يعني تمام كده نطلع له كده. اوكي، اعتقد ان الحوض ممكن يكبر سنه او هو كده معقول يعني ما فيهوش مشكله خالص. تمام ماشي، ونسحب الحوض بتاعنا كده، ناخد منه كوبي ماشي، ونعمل كنترول نسحب ايه الحوض بتاعنا، نكبر سنه معلش عشان الفيو يبقى واضح شويه ما يبقاش الموضوع بعيد قوي كده. ونجيبه هنا كده ونكبر بقى ايه لما نوصل لمكاننا. نقول له بعد اذن حضرتك اعمل لي ايه روتيت كده اهو، ونجيبه ايه لمكانه في التسقيطه بتاعته كده طبقا لتوزيعه الايه البشمهندس. تمام اوكي، كده احنا ايه عملنا الحمام اهو وفرشناه، ولا كده الباث فلور هتلاقي الدنيا عندك ايه بقت مظبوطه. ادي الحمام بتاع الضيوف، ممكن احنا بقى ايه نحرك دي كده شويه ولا حاجه، وده مثلا كده شويه توسع بقى الحمام طبقا للايه للفرش اللي انت شايفه بالنسبه لك. تمام، ادي فرش الايه الحمام بتاعنا، وادي غرفه النوم. انا بديك مثلا كاكزامبل او حاجه. طب البيت فلور هنا انا عايز هنا دولاب، عايز هنا دولاب وعايز هنا تسريحه وعايز هنا مكتب. طبعا انا ممكن اعمل دول عندي، انا مش عارف عندي دولاب ولا ما عنديش، بس ممكن اشوف كده بسرعه. ده كده الباث روم خلاص، بيد روم اذر كروشز لا حاجه ثانيه خالص. كار طبعا ما عندناش كار، كاربت شير، ديننج روم، دي سفره، دي سفره يا باشمهندسين، اي سفره من السفر مثلا حاجه زي كده ولا حاجه لو انت عايز مثلا سفره كده. عندنا ايه تاني؟ ده فود بقى، ده عايز مطبخ واطباق وسفره والكلام ده كله مش قصتنا دلوقتي. كيتشن بي سي بيبول بروجكت، هل في حاجه في البروجكت هنا ممكن نستخدمها؟ عندي ركنه اهي وعندي سفره وعندي برضو قاعده هنا كمان اهي، هنا وهنا والركنه اهي. حلو قوي ماشي، جميل جدا جميل جدا جدا جدا، كويس قوي. يبقى عندي هنا تقريبا اللي انا ممكن اكون محتاجه في البروجكت بتاعي عامه تانية. طيب حلو قوي، تعالى بقى دلوقتي نبتدي نفرش من الشغل بتاعنا ده يا باشمهندسين. تمام، نفرش من الشغل بتاعنا ده. هنيجي هنا مثلا عايزين ايه تاني، نصغر كده شويه. خلاص احنا خدنا الحوض والتويلت، نبتدي نحط بقى بقيه الايه الاجزاء بتاعتنا. محتاجين ركنه اوكي ماشي في الريسبشن بره، ممكن احطها على طول كده واخلص. ده تقريبا مشابهه كتير قوي للركنه اللي احنا بنستخدمينها في المشروع تقريبا يعني. تمام، برضو نزلت تحت كده، لا انا بيهمني الركنه دي تكون فوق دايما، حاجتي تكون فوق هنا كده بقدر الامكان يعني. تمام، مش لازم تكون اعلى حاجه، لكن يهمني انها تبقى موجوده عندي فوق عشان تبقى ظاهره عندي في البلان او فوق الارضيات. تمام، اعتقد ده بقى محتاج تعملها روتيت. اعتقد احنا عايزين نعمل لها ميرورد. طيب نعمل كده ايمج، اوكي ننظرها بس كده الاول. اقول لك ايمج مثلا اعملي ليها عايزين نعمل لها روتيت. اي ثينك ان احنا ايمج روتيشن ممكن نعملها كده. فيليب هات فين
لا سوري ده انا عرفت الصوره كلها. طيب ماشي، يبقى احنا معلش يعني هنعمل لها روتيت هنا الاول قبل ما ادخلها عندنا عشان ما ايه ما تبوظناش اللوحه، ده اسهل حاجه يعني بالنسبه لنا. لك مثلا كده فيليب اعتقد كده مناسبه اكتر، اخدها بقى هنا كده ننزلها هنا ماشي، يبقى انا كده اعمل روتيت اسهل. تمام جميل قوي، ابتدي اسقطها هنا كده طبعا مع التصغير عشان تبقى قد المساحه اللي انا عايزها. خلاص ممكن نصغر كده شوية أو ممكن نقطع منها اللي احنا عايزين، ممكن نقطع الجزء ده كده، الجزء ده ممكن نقطعه أو ممكن نخليها زي ما هي ما عندناش مشكلة فيها، أو ممكن نطولها سنة كده ولا حاجة. تمام أوكي ماشي، ونظبطها بقى كده تقريبا على الحيطة كده وهنا على الحيطة هنا كده مش قوي يعني كده. ماشي سنة تمام، دي تقريبا الركنة بتاعتنا يعني مشابهة. طبعا ممكن اقطع الحاجات دي بس ايه مش وقته دلوقتي عشان ما نضيعش وقتنا في موضوع القص والتركيب والكلام ده كله. طيب عندنا ايه تاني؟ السفرة، ممكن ناخد السفرة دي نحطها هنا كده ونقول له بعد اذنك عايزين السفرة دي لو سمحت اهي ماشي زي ما كنا حاطينها هنا كده، وبرده تكون ايه فوق عن مكانها عشان تظهر فوق الايه الارضيه، ونصغرها كده ونقدر نعمل لها روتيت كده بشمهندسين. اوكي وهنا مثلا كده تقريبا او بالمساحه دي كده قد المساحه اللي احنا تقريبا كنا محددينها للشغل بتاعنا. تمام طيب في عندنا برضو جزء هنا كنا حاطينه ك يعني قاعده كده، ما عندناش حاجة هنا مشابهة لصالون أو حاجة، فإحنا ممكن نرجع كده نبص على هنا في صالون أو حاجة أو حاجة كده نستخدمها. ممكن نستخدم حاجة زي كده مبدئيا أهي، دي حاجة زي صالون كده. ده معقول جدا، حلوة أوي دي، حلوة جدا. ماشي قلنا اسحبها بقى هنا كده أيوة ونرميها هنا أوكي، ونعمل لها كده إيه خلاص وبرضه الروتيت بتاعها نحطها هنا كده. طبعا نصغرها برضه سكيل شويه مش تبقى كبيره قوي كده عشان نسبه التناسب. خلاص ونقدر ناخد منها تحايلا على الامر، ممكن نعمل فيها حركه لذيذه قوي ان احنا ناخد منها كده عفوا يعني نوع كده من طبعا المفروض ان مش عارف ما عنديش طبعا حاجه اصغر منها، اعتقد ما عنديش ليها حاجه كرسي واحد يعني. تمام ما عنديش للاسف كرسي واحد فده هيعمل عندي مشكله. طيب انا ممكن اعملها بقى ايه نتحايل على الامر شويه ونخليها نفس الموضوع ده كده بس ايه نخليها ايه نصغرها سنه، سكيل بتاعها نصغره شويه كان بس طبعا هيبقى شكله مش ظريف صح، شكله مش ظريف. طب نعمل في دي ايه؟ طب اقول لكم على حاجه كده ممكن نحاول نعملها كمحاوله ان انا ممكن اعدل فيها. طبعا الموضوع هيبقى ممكن يكون محتاج مني تعديل بسيط لكن هحاول ان انا اعمله على قد ما اقدر، يعني ممكن اقطع دي كده الجزء ده من هنا لهنا كده خد كروب كده ماشي نعمل مثلا اقطع الحته اللي في النص دي واسيب الباقي ماشي. انا كنت عايز بس اخد الجزء ده كده يعني اخد من القطع ده. طيب انا ممكن ايه اشيل الكروب ده من هنا دونت كروب، ممكن اقطع حته واسيب حته يعني اخد الحته دي كده مثلا من الكورنر ده كده كروب من عندي من هنا على لحد هنا مثلا واخده نفس الايه الحجم الناحيه الثانيه وجمع الاثنين مع بعض، فاهمني الفكره عامله ازاي؟ واخد كروب ثاني ماشي برضو على الحته الثانيه دي خلاص، او اخد ده كده اقول له مثلا اقطع تمام اقول لك اوكي انتر ماشي، واخد الجزء ده واعمل له تركيب بعد كده لجزئين، فهمنا حاجه؟ يعني اجيب ده كده بص كده
اوكي ماشي، وبعدين اخد منه صوره ثانيه واعمل لها روتيت. يعني اخد دي كده، طبعا هو طبعا تحاير على الامر، بس هنعمل ايه يعني، عارف انت ايه، بنحاول ان احنا نعالج الامور بشكل معقول شويه، بس طبعا ده هي ايه هيضايقنا في حاجه ان احنا نعمل ده كده. وبعدين نرجع نعمل له ايه ايمج، نقول له اعمل لي روتيشن او ميرور. لا مش ممكن، مش مشكله، كده كده نعمل له روتيت مش قصه. تمام اهو اوكي، ونصغره كده. طبعا كل ده تحايل على الامر، يعني واخدين بالكم انتم من النقطه دي، يعني كل ده بنتحايل على الامر ان ده اللي ده خلاص، وده نعمل له روتيت بقى كده. يعني احنا مش هنغلب ان شاء الله في الحاجات، طبعا الحاجات دي كلها عايز منك انت تفكير ودماغك انت بقى في الشغل يعني، فاهمني. نصغر برضو ده كده. عايز يكبر سنه بسيطه قوي كمان اعتقد كده. تمام، ايه رايكم؟ نفع اللي احنا بنعمله ده؟ خلاص احنا ايه يعني عارفين ايه، بنجود زي بيقولوا يعني، بنجود على قد ما بنقدر يعني. تمام، اتمنى تكون الدنيا واضحه بالنسبه لكم. اخد بس ده كده يكبر سنه صغيره قوي في الحته الصغيره دي، خلاص بارك الله فيما رزق. وعندنا كورس اهو يا جماعه، حد عنده اعتراض؟ حد عنده اعتراض في اللي احنا عملناه ده؟ ها، تحايل جميل قوي، عارف انت تحس ان احنا ايه عاملين ايه مبهدلين الدنيا يعني على قد ما نقدر يعني. تمام، الاثنين كده ممكن نعملهم جروب مع بعض، اللي هو 8 او 9 ده. ده الكنبة 9 اعتقد 10. اما احنا عارف انت المثل بيقول لك يعني الاثنين ايه على قد كده، نعملهم الاثنين جروب. تمام، ها لا بص، ما هو ده الفكره بقى ان احنا ايه يعني عارف انت اللي ايه، احنا بنحاول على قد ما نقدر نظبط الدنيا. ما هنعمل ايه يعني، عفوا كنترول زد ده، هنختار الاثنين مع بعض ونحركهم كده اوكي، ونعمل لهم روتيشن. هو بقى ده اللي انا عايز اقول لك عليه، ان انت المفروض تكون فكرك انت هو اللي غالب على الشغل. يعني انت راجل، انت راجل معماري وراجل مهندس، و لازم فكرك يكون بروفيشنال شويه، فلازم تبقى ملم بالاثنين. يعني لازم تكون عندك فكر انك تنتج حاجه كويسه، ده شغلنا بقى بشمهندسين يعني. تمام اوكي، نبتدي بقى نشتغل على اخينا ده كده شويه، ونبتدي نظبط دنيتنا كده اهو ماشي، لحد مثلا الاخر هنا كده يلا اوكي. بعدين نعمل له ايه، ناخد منه كوبي بسم الله، ناخد منه كده كوبي لحد برضو تاني تاريخ. طبعا ايه الاثنين واحنا عاملينه جروب مع بعضه ماشي، فاحنا طبعا ده ايه عايزين بقى كده، بس احنا بنظبط الدنيا وخلاص ده. ونعمل له بقى شيفت كده روتيت للعكس الناحيه الثانيه، وبارك الله فيما رزق، وحلو قوي كده. تمام، والطمع وحش صح كده. نرجع بقى كل الكلام ده كده لورا كده، عشان ندي ايه فرصه للقعده كده، وعملنا قعده كده ايه تقريبا نفس الايه السيستم. وانتر وبارك الله فيما رزق. الله يعزك يا باشمهندس حسن، الله يخليك يا رب. باشمهندسه سميه الله يعزك يا رب. تمام تمام باشمهندسه ايمان اهو، اتمنى ان انا اكون الموضوع ده بقدم لكم معلومه مفيده. الحاجات دي في ناس كتيره بيقول لي طب انا مش عارف ايه ومش عارف، لا الموضوع باذن الله باذنك يا رب سهل جدا ان شاء الله، ما فيهوش ادنى مشكله. نحط بقى ترابيزه صغيره هنا، نسيف بس اللي احنا عملناه ده كده، ونبتدي نتحرك فيه، نشوف ايه عندنا تاني ممكن نشتغل بيه. مفيش عندنا ترابيزات صغيره، مفيش ترابيزات صغيره، نشوف اي ترابيزه. ده في سيراميكات والله، هو كمان برضو حاجات، بس احنا تهت على السيراميكات دي. يلا مش مشكله، ادينا شغالين بالايه بالمتاح. تي في، تلفزيون، اللي كان عايز تلفزيون، بس احنا عايزين ترابيزه وتلفزيون والكلام ده. طب ايه تاني؟ بسم الله الرحمن الرحيم، عايزين ايه تاني؟ ده كان مكتب تقريبا صح، احنا كنا عايزين مكتب بكرسي صح كده. احنا ممكن ناخد المكتب بكرسي كله مع بعضه ونريح دماغنا. مكتب بكرسي حلو جدا، بس هو ممكن الكرسي الترابيزه هنا دوران او المكتب دوران، مش هنغلب في حاجه. ممكن ناخد المكتب ده، احنا حطينا كرسي هنا بس نسينا ناخد اوكي تمام جود كده. احنا اعتقد ان احنا ايه بقدر الامكان ظبطنا الدنيا. طبعا اعتقد ان الطقم ده محتاج يعني يصغر شويه، يعني الجزء ده الكنبه دي تصغر كده سنه، اعتقد محتاجه تصغر شويه عشان يبقى النسبه والتناسب الدنيا مظبوطه، اعتقد كده كويس.
تمام. اوكي واخينا ده برضو الاثنين دول كده كنترول مع بعض. الاثنين مع بعض كده نختارهم. ده وده نعمل لهم الاثنين كده تصغير شويه برضو عشان ايه يبقى الدنيا مظبوطه سنه. اوكي وناخد دول كمان التانيين نعمل لهم برضو سكيل كده شويه. اعتقد كده مظبوط يعني برضو ايه يبقى الدنيا ماشيه ما يبقاش الموضوع بعيد شويه يعني. وده وده نقربهم كده شويه. ماشي بارك الله في المرزق والحمد لله على كده زي الفل. طب عايزين بقى ايه نشوف ايه تاني عندنا باشمهندسين. قلنا ممكن ناخد المكتب ده كمكتب. في عندنا اوفيس فوق طيب ولا حاجه؟ في اوفيس كلاود شير خلاص كراسي كار. ما عندناش كار طبعا. هنحط كار فين؟ هنا فين؟ هنحط عربيه في الشقه ولا ايه؟ مش هينفع طبعا. طيب نرجع كده في بروجكت. كان في عندنا بروجكت كان نشوف في عندنا حاجه هنا تاني ناقصه. في عندنا زرع بقى ممكن ناخد زرع اي زرع من ده اعتقد ده او ده او الزرع دي حتى مش مشكله اي حاجه. ممكن ناخد الزرع دي كده ولا حاجه هي شكلها شعنونه شويه بس مش مشكله. ايجي ده الاخ الكرسي خلاص نقفله عشان ما ابوظش الدنيا. نو ناخد الزرع دي كده نسحبها برده هنا. لو كنا حاطين زرع هنا فاكرين تمام. ونصغر الجزء بتاعنا ده كده اعتقد كده مناسب قوي. وناخد الحاجه زرعه دي نحطها فين؟ كان هنا في جنب الركن كده زرعه. ماشي ممكن نكبر كده شويه ونشوف الحجم بتاعها. احنا محتاجين نعملها روتيت كده سنه. ماشي ونصغرها برده كده سنه عشان بس ما يبقاش الموضوع اعتقد كده كويس. ناخد منها نسخه برده ثانيه الناحيه الثانيه. كنا حاطين زرع هنا بس اعتقد مش عارف حاسس ان الزرعه كده يعني دي منعكشه شويه خلاص بس ما علينا يعني. حط واحده كده على جنب مش عارف حاسس ان الزرعه دي شكلها مش ظريف مش ظريف. اي ثينك سو يعني اي ثينك ان الترين تعال نشوف حاجه اصغر شويه او حاجه افضل شويه زرع داخلي كشغل حاجه كده انتيريور. ده اليفيشن مش نافع. ده اليفيشن مش عندي. ده كده كده مفيش حاجه دي بس اللي جايه طب كده. ماشي مش مشكله خلاص اوكي خليها مش مشكله. ممكن نصغرها بس شويه كده تاني وخلاص نلمها كده شويه خليها حاجه كده ايه زغطوطه كده عفوا. ونيجي على دي كده خليها حاجه كده بس كده وخلاص مش مشكله تمام. ودي نفس الموضوع كده ناخد بقى دي كده نكررها واحده هنا وناخد واحده هنا تمام. طبعا بحاول املى الفراغات اللي موجوده في البلان تمام. وممكن ناخد واحده من دي هنا برضه زي ما احنا كنا حاطين كده كنترول زد عفوا الزرعه دي اهي ناخد لها واحده هنا كده اوكي ماشي. وكان في واحده تقريبا هنا عند الباب ده كده صح. وكان في واحده هنا ايوه ناخد واحده كده اهي هنا وناخد واحده هنا. يلا مش مشكله عشان بس ما اقعدش ادور على تقطيع والكلام ده كله. فكده بارك الله فيما رزق الدنيا كده ايه زي الفل. ماشي يا باشمهندسين خلاص. عايزين تقطوع هنا صغيره ترابيزه صغيره كده ناخد. لا دي شكلها مش ظريف. عايزين تقطوع صغيره قلنا عايزين مكتب. ده ايه ده بقى؟ عايز ابص على ده ايه. دي حاجه خشب زي ترابيزه او حاجه مش ممكن احتاج دي في حركه حلوه قوي. انا ممكن اجي هنا واحطها هنا كده اقول لك انا هعمل ايه دلوقتي. ده ايه ده خلاص دي الزرعه خلصت. ده انا عايز اعمله دولاب. ده هعمله دولاب تمام. واحد يقول لي الدولاب ازاي؟ اقول لك دولاب ومكتب وهندلع بيه الدنيا كلها. هاو جاي كروب كده اقول له بعد اذن معالي سيادتك انا مش عايز الايه البرواز اللي بره ده انا عايز الاطار اللي جوه فقط لغير الخشب ده تمام. عايز الايه الخشب ده يا باشمهندسين اوكي انا عايز ده بس كده. اقول له ايه كروب شكرا. واخد الخشب ده تمام امر مين عندي هنا كده اهو ورميه هنا عندي برضه جاي تحت كده نطلعه فوق بعد اذنك. اقول لك بعد اذنك ايه تعالى لي بقى فوق كده لو سمحت خليك فوق كده على قد ما ربنا يقدرنا ماشي. واقوم جاي بقى ايه مصغر عندي البلان ده
اوكي واسحب الجزء ده كده واصغره ماشي وابتدي اطلع كده. طبعا هو لونه للاسف مقارب للباركيه فده هيبقى ممكن يبقى فيه شكله مش ظريف شويه لكن بنحاول بقدر الامكان. هقول لك والله ده كده انا عايز ده كده خلاص اصغر ده كده شويه ايه رايك؟ بس طبعا لونه في مشكله شويه صح؟ تمام؟ اوكي يعني بس اعتقد ان محتاجين حاجه تظهره شويه. هنحاول نظبطه دلوقتي او نحاول نغير الارضيه بتاعه الباركي بتاعه الاوض يعني حاسس انها فاتحه قوي ممكن نحاول نظبطها سنه. طب انا كده ظبطت ده واسحب ده كده هنا برضو هعمل ده مكتب برضو ودولاب يعني عارف انت. بص بقى ايه يعني بالمتاح عندي ادي المكتب اهو خلاص ونصغره كده كمان شويه ادي المكتب يا سيدي ادي المكتب ماشي. ممكن نلمه كده شويه او ممكن ايه كده وبعدين نحرك الكرسي ده كده شويه. خد بالك انا ممكن الكرسي كمان بقى بص في الحته التمام دي ادخلك الكرسي كده كانه تحت المكتب يا سلام والدنيا عندك. بص ايه باشمهندس امام بتقول لي مع الظل هيبان فعلا وممكن نغير الارضيات دي يعني نجرب كده ارضيه ممكن يكون ناخد باركي تاني بشكل مثلا مختلف ممكن ناخد الباركي الغامق ده مثلا تمام يعني ممكن ناخد الباركي الغامق ده او الباركي التاني ده اللي هو مختلف سنه. اعتقد الباركي ده مش وحش وظهر مع الخشب يعني تمام يعني هي الباركي التاني ده كان باين ان في فرق في الارضيه ده عندك فدي حاجه كويسه تمام دي حاجه كويسه. يبقى عندي السرير وعندي مكتب ممكن اعمل بيه تسريح هنا برضو اوكي مفيش مشاكل. هنا برضو السريرين دول عايز اجيبهم هنا سرير وسرير واحط بينهم كومود اوكي. الكومود ممكن يكون نفس الخشب ده خد بالك يعني ممكن لو ما عنديش كومود هنا يعني انا ممكن يكون عندي كومود هنا ولا حاجه ممكن في اي بيد روم عندها كومود. اللي انا عايز اوصله لك ان انت بدماغك وتخيلاتك انت اللي بتعمل شغل يعني انت اللي بتعمل شغلك بالتخيل بتاعك بدماغك انت بفكرك انت انت اللي بتعمل اللي انت عايزه. قطع وخد اللي انت عايزه من الشغل زي ما انت عايز تمام. ما توقفش على حاجه وما تعطلش نفسك على حاجه وما تنتظرش ان انت تلاقي حاجه جاهزه تمام ماشي. المكتبه دي انا بقعد اتجمع فيها فتره كبيره جدا الموضوع مش سهل يعني بقعد فتره كده اقعد ادور على حاجات وبقابل حاجات بلاقيها موجوده ممكن استخدمها ممكن لا. فلازم تحاول تشغل نفسك على قد ما تقدر. ده ممكن الكومود يشتغل معاك كومود بين الاثنين خلاص اقفل ده بقى كده. وحاول لما تعدل حاجه ما تحفظش يعني هنا اقول له لا سيب كل حاجه زي ما هي ممكن احتاجها تاني ما تبوظش الدنيا بتاعتك. ده ما اعرفش جايب بالظبط هات لي ده كده حطه لي هنا ده بين السريرين كده باشمهندسين اوكي. طبعا ده كومود هنصغره كده خالص عشان يبقى بين السريرين كده اوكي. وناخد الكومود ده نحطه هنا كده في النص يا سلام زي الفل ادي الكومود تمام. طبعا هو لو كان افضل يبقى مربع بس احنا ايه يعني عارفين بنتصرف على قد ما نقدر يعني خلاص. ممكن نقطع حد حاجه من دول او ممكن نعمل مربع من ده يعني ممكن اقوم واخد بص اهو تاني ممكن اقوم واخد ده كده قلت اقوم جاي هنا تمام ماشي خلاص واقوم مصغر ده كده اقول لك ادي الكومود يا سيدي ولا تزعل نفسك اهو يا عم ادي الكومود بين الاثنين ولا تزعل نفسك خالص ادي الكومود وحط عليه اي حاجه كشكل ان هو ايه كومود وخلاص يعني ما الدنيا مش هتقف عندنا على حاجه باذن الله. طيب في عندنا ايه تاني غير الاوضه بقى؟ المطبخ بقى خلاص كده ريسبشن فاضل عندنا. عايزين ترابيزه برضو صغيره هنا ممكن عايزين نشوف ترابيزه كويسه عايزين ترابيزه بقى معقوله حاجه طيب ديننج روم كده لو نشوف ترابيزه من دول تكون معقوله. مفيش ترابيزه صغطوطه كده تكون ازاز ولا حاجه تكون حاجه كويسه. عايزين حاجه كده تكون شكلها شيك لذيذه. ترابيزه عايزين ترابيزه بخطاب عايزين ترابيزه عايزين ترابيزه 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 ترابيزه. طيب ممكن نلعب لعبه لذيذه مش وحشه. اخد ده كده وهحطه هنا اوكي ماشي. ده ايه ده خلاص دي خدناها برضه مش هحفظ اي حاجه اهو مقطع ده كده واخد الترابيزه بس شفتوا بقى الهنا اللي انا فيه واخدها دي كده الترابيزه بس كده اهو تمام ماشي. واقول له شكرا انا عايز الترابيزه فقط لا غير واسحب الترابيزه كده بالراحه اقول له بعد اذن حضرتك عايز الترابيزه دي هنا كده بمنتهى الايه الهدوء كده اقول له بس انا الترابيزه دي عجباني لو سمحت هاتها لي كده هنا لو سمحت كده. طبعا بصغرها بقى واظبطها زي ما انا عايز
تمام، واعمل لها كده روتيت تمام اهو، واسقطها في النص كده. ممكن نصغرها كمان سنة صغيرة قوي يعني كنوع من التنظيم كده شوية، او كده خليها في النص ماشي ما بين الاثنين. اوكي حلو قوي كده، بارك الله في المرزق. تمام نقفل ده كده كمان، خلاص ما نبوظش بقى الملف بتاعنا زي ما احنا اتفقنا. ماشي بقى احنا كده، ايه اللي ناقص لنا تاني؟ اعتقد كده فاضل لنا بقى الحديقه اللي بره دي، الجنينه اللي اسمها بتاعت البلكونه دي. ممكن ناخد اي كرسيين كده مثلا، حاجه زي كده نحطها في البلكونه، ما عندناش مشكله يعني. اهو ناخد الكرسيين دول كده نقول له بعد اذنك حطهم لي فين، في تيرس هنا كده ماشي اهو كده تمام خلاص كده اوكي. ويعملوا مثلا روتيت كده ولا حاجه، تبقى القعده اعتقد كده تبقى اظرف شويه. ممكن نصغرها كمان سنه ونوسطنها كده في النص وشكرا. تمام تمام كده قوي، يبقى كده عملنا قعده في البلكونه. عايز تخليها مثلا روتيت ولا حاجه كده كمان سنه ولا كده، براحتك طبعا انت وايه وفكرك في الشغل بتاعك. ممكن مثلا نخليها كده، ما عندناش مشكله خالص يعني، ممكن واخده ايه زاويه كده، ما عندناش ادنى مشكله باذن الله. تمام يبقى انت كده ظبطت الدنيا بتاعتك اعتقد كده فرشت. عايز تحط سجاد هنا بقى؟ ممكن نحط سجاد، احنا اتفقنا في عندنا سجاد ممكن نستخدمه في الارضيه. في الكاربت كان هنا، في كاربت فين؟ بسم الله. ممكن ناخد انهي سجاده يا ابو خطاب نحطها في النص كده كمشايه او حاجه، عايزين حاجه طبعا مودرن. ممكن اعتقد دي، بس دي ابيض قوي مش هتبان مع الارضيه. ممكن ناخد ايه؟ ناخد حاجه زي كده اعتقد، ممكن حاجه زي بني زي كده فرو تمشي معانا، او حاجه زي كده ممكن صح. نسحب ده مثلا كده نحطه هنا كده، يعني بنحاول نفكر كده مع بعض. حلو الفرو ده كويس، نمسح بقى خلاص دي كده مش عايزينها، وناخد الايه الحاج فرو ده، حاج فرو اتحط هنا ماشي. برضه نعمل له روتيت كده طبعا. خد بالك ممكن احطه تحت الصالون والسفره والكلام ده كله، احنا ممكن نحط ده تحت الصالون ما عنديش مشكله، وتحت السفره عادي تمام. يعني تعالى مثلا عايز احطه تحت السفره مثلا على سبيل المثال، هو فين ده؟ طيب فين السفره؟ هنا بقى مشكله ان انت هتقعد تدور على السفره يعني تمام. يعني مثلا سي انا لو جبت ده كده فين السفره؟ تمام عشان كده بقول لك الايه التسميه دي لاير 7 صح. لاير 7 فين لاير 7 الحاج؟ لاير 7 بقى هنا طبعا، انا نسيت التسميه بس ايه ما علينا. سفره تمام، وعايز السفره دي تبقى فوق الايه السجاده دي. السجاده دي فين اهي؟ دي ايه كاربت تمام. يبقى انا عايز الايه السفره فين؟ كانت تحت هنا. بسم الله فين السفره فين السفره فين السفره؟ لو انت عايز بقى تنظم انا بحاول اوريك ازاي ايه تحل المشكله. فين السفره اهي؟ يبقى السفره دي لازم تكون فوق كده فوق السجاده تمام. فين السجاده اهي؟ يبقى انا فوق السجاده كده تمام. يبقى انا لو سحبت السجاده دي حطيتها تحت السفره كده، يا سلام ايه رايك بقى يا باشمهندس؟ تمام يبقى انا كده حطيت الايه للسفره سجاده. نفس الموضوع لو حبيت اعمله مع الصالون اللي انا عامله هناك ده، فهمنا كده يا باشمهندسين؟ ها حد فاهم حاجه؟ اوكي حد فاهم اي حاجه؟ مش عارف، حاسس الناس مش عارف. انتوا مليتوا زهقتوا يا جماعه؟ لو زهقتوا قولوا لي يعني، لو زهقتوا قولوا لي. ها ماشي يا باشمهندس يا نادر تمام. نفس الموضوع ده كده ممكن اعمل لها برده روتيت واحطها تحت الايه الصالون، واعتقد ان ماشيه كويس. بس عشان بقى اشوف الصالون بتاعنا واحطها تحت الصالون بالظبط. الله يعزكم يا رب تسلموا. هنا بقى كاربت كابي، عايز اشوف بقى الصالون بتاعي فين، فانا ممكن اسحبها هي تحت الصالون يعني تحت جروب كده، انزل بيها كده يعني مش عايز انزل ايه. اوكي ماشي حاضر، وابدا انزل بيها كده تحت الايه الجروب ده كده تمام، تحت الجروب هنا كده اعتقد اجيب تحت الايه هنا كده. طب الـ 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 الاخت الترابيزه دي اسمها ايه؟ ده الكنبه دي اسمها ايه؟ اطلعها فوق كده فوق الجروب ده ماشي. يبقى انا كده عملت ايه؟ ادي قاعده كمان، وادي الايه سجاجيد، الدنيا زي الفل. عايز تعمل بقى حاجه في النص براحتك زي ما انت عايز. انا خلاص يا باشمهندس محمد هنطلع بريك حاضر. يعني احنا بس دينا يعني احنا قدامنا 5 دقايق ونطلع بريك باذن الله تمام، عشان برضه انا الحق اصلي العشاء ان شاء الله ونرجع نكمل شغلنا تمام. الفكره بس انا عايز الناس تكون فهمت احنا بنفرش ازاي والفكر بتاعنا ماشي ازاي. هو ده السيستم بتاعنا، اعتقد ان هو بقى واضح دلوقتي للكل والدنيا بقت مظبوطه تمام. اتمنى من الله ذلك يعني، ان تكون الدنيا خلاص وضحت والكل بقى فاهم طريقه الشغل بتاعتنا
في عمارة بتبقى ماشية ازاي. وحط ممكن سجادة هنا كمان اهي، يلا كده مدورة وايه، وظبطنا كده الريسبشن بتاعنا ودلعنا الدنيا على قد ما ربنا قدر. ادي مثلا سجادة كمان في النص اهي، اعتقد كده احنا كده الدنيا عندنا تمام. مش عايز حاجة تحت السفرة، براحتك، عايز تخليها براحتك زي ما انت عايز. كل ما انت كده اقول له ايه، فايل سيف عندنا كده. اعتقد ان احنا فرشنا كل حاجه، مش فاضل عندنا غير المطبخ. واعتقد المطبخ برضو ما فيهوش مشكله، انت هتدي له بس جزئيه المطبخ بتاعتنا اللي انت هترسمها له وتحط عليه الفرش بتاعها وبس. احنا كده اعتقد ان احنا تقريبا فرشنا البلان المعماري، تمام، تقريبا ان احنا فرشنا البلان المعماري. فاضل بس اوضه النوم الثانيه بتاعت الاطفال خلاص، او الاوضه الثالثه يعني، والمطبخ بس. واعتقد ان احنا كده هنبقى خلصنا البلان المعماري ده يا باشمهندسين. حد لاقي سؤال في اللي احنا قلنا؟ حد لاقي سؤال في اللي احنا قلنا؟ ها؟ حد لاقي اي سؤال؟ باشمهندسين. طيب عشان مش عايز اتقل عليكم، نطلع بريك الساعه دلوقتي خلاص الى 5، ممكن نطلع بريك هتاخد مثلا ربع ساعه ولا ثلث ساعه؟ عايزين تاخدوا بريك قد ايه؟ ربع ولا ثلث؟ نص مره واحده مش نص محمد. انت دايما معكسني كده على طول، ها، تقول لي اقول لك ربع ولا ثلث تقول لي نص. ها ها، عايزين بريك قد ايه؟ 20 دقيقه. الله يعزك يا رب، تسلم يا رب، تسلمني. طب هقول لكم على حاجه، احنا هنرجع 7 وربع دلوقتي، سوري 8 وربع، 8 ل 5 نرجع 8 وربع. هناخد ربع ساعه مع الاربع دقائق اللي هم دول، يعني ممكن حوالي ثلث ساعه تقريبا، عشان بس عايز ان شاء الله. فاحنا ممكن نرجع باذنك يا رب على 8 وثلث، اوكي؟ تمام؟ 8 وثلث بالظبط باذن الله نبتدي نستأنف شغلنا. شكرا لكم واشوفكم بعد البريك ان شاء الله. السلام عليكم. ايوه احنا ممكن نروح نتعشى. طب يا ريت يا باشمهندسين برضه تعملوا حساب معاكم في العشاء. اوكي يا باشا، باشمهندسين اتفضل.